السلام عليكم ومرحبا بالجميع. وصفة جديدة وفيديو جديد. اليوم غادي نقدم معكم les pâtes بالصلصة البيضاء وبصدر ديال الدجاج. كتجي غزالة، كتجي لذيذة. عرفت الا جربتوها غادي تعجبكم. وندوزو مع الوصفة. هنا عندي جوج بصلات كبار غادي نقطعهم مربعات، غادي نديرهم في واحد الطنجره. غادي ندير معاهم جوج معالق ديال الزيت، معلقه صغيرة ديال الملح، الملح على حسب الذوق. عندي معلقه ديال البزار، فلفل اسود. عندي هنايا الصدر ديال الدجاج، عندي نص مشرمل، وكان عندي واحد النص اخر ما فيهش العطريه. المهم بحال المهم هذاك اللي مشرمل، وانتم اللي عندكم ما مشرملش ديروا، انا عندي درتو. عندي هنا علبة ديال الشامبينيون، هادشي راه دغيا كيطيب. شامبينيون دايرين الدجاج كيطيب مع البصله، وغنديرو فوق منه الشامبينيون. انا كنقطعو شوية، نتوما ما عندكمش مشكل هكا كيبقى كبير ديروه. غسلته وقطعته شوية، ما كيبغيوش ياكلوا ليا هكاك باين في les pâtes كبير. صافي. الا عندكم التوابل ديال الدجاج ديروهم. انا هنا حيت كان عندي الدجاج متبل بالتوابل ديال الدجاج، صدر ديال الدجاج. هاد الوصفة كتجي بصدر ديال الدجاج او صدر ديال la dinde، كتجي مزيانه. دابا غادي ندوزو les pâtes. انا هنايا درت الماء غليان، شوية الملح وشوية ديال الزيت. انا درت هاد les pâtes هادو، وانتوما لكم الاختيار، اي les pâtes يمكن يمشي بهاد الطريقة هادي. انا درت هاد les pâtes ديال كتكون في المطاعم، وهذه في الدار هكا تصايبوها كتجي بنينه وحسن من ديال المطاعم. هنا راه كاتبين في ديك العلبة خاص تبقى 10 دقائق. صافي 10 دقائق وكنصفيها وكندير عليها الماء بارد وصافي، وكنخليها في واحد الشبيكه تقطر. بيد ما وجدت البيشاميل وداكشي باش غادي هنا عندي واحد المعلقة ديال الزبدة كبيرة غادي ندوبها، وغادي ندير جوج معالق. هذه الطريقة ديال البيشاميل كتجي زوينة. غندير جوج معالق ديال الدقيق ديال الحلويات، وغادي نبقى هكا نلبس بيه ديك الزبدة اللي عندي. غادي ندير كاس ديال الحليب الاول. الحليب غنديرو على دفعات باش ما يتكتلش ليا، وغنحرك مزيان بالمعلقه هكا هكا، خصك تبقى التحريك المستمر. وغنزيد الكاس الثاني ديال الحليب. الحليب غديروا 3 الكيسان ديال العنبه، ولكن التحريك، وديروا كاس بكاس. غنجيب الطراب اليدوي وغنبقى نحرك مزيان فوق البوطه، وانا كنحرك. غادي نزيد كاس الثالث. هاد البيشاميل كيجي غزال، كيجي بنين، تقدروا ديروه بلا فرماج بلا حتى شي حاجة هكا. انا غادي نزيد عليه القشده. صافي كنبقى نحرك ضروري باش ما يتلصقش لينا، ضروري في هاد المرحلة ما نزكاوش من التحريك. ها هو بيشاميل، بغيتو تستعملوه هكا استعملوه، ما تزيدوا عليه حتى اضافه. انا زدت عليه الملحة، وغادي نزيد عليه واحد الكنوره ديال الدجاج، كتجي زوينة، كيجي المذاق بحال ديال المطاعم تماما. واحد كنوره. عندكم فرماج احمر، بغيتو ديروا فرماج، ما عندكمش فرماج احمر ولا الموتزاريلا ديروا غير فرماج مثلثات، ديروا 2 ولا 3 على حسب اللي عندكم. بغيتو تستعملوها غير هكا استعملوها غير هكا. كيجي هاد البيشاميل غزال، كيجي بنين. انا هنا عندي القشده طرية، ما عندكمش القشده خليو غير هكاك. ما بغيتو ضروري ديروا القشده ولا هذه، داروا المسوس حتى هو تقدروا تعوضوا به القشده الطريه. هنا ندير 2 معالق ديال القشده، حتى دانون المسوس انا كندير، ولا ما كانش عندي كندير دانون المسوس، كندير 2 فرماجات مثلثين. كاع هادشي كيمشي مع هاد البيشاميل. بغيتو تخليو غير هكاك خليو غير هكاك، راه حتى هو يجي بنين وكيجي غزال. شوفوا ما شاء الله صافي وجد عندي البيشاميل. شوفوا جا كريمي، غير ضروري الحليب على دفعات باش ما يتكتلش، والتحريك المستمر. صافي دابا غادي نجيب داك الدجاج اللي طيبت، داك الصدر ديال الدجاج مع ديك البصيله، غنخويه فوق منه، وغنجيب ديك les pâtes اللي صفيت وخويت عليها الماء وخليتها كتقطر. غنحرك بيشاميل مع الدجاج، الصلصه البيضاء مع الدجاج. صافي وغنخوي ديك les pâtes، وهذه les pâtes واجدة، كتجي غزاله، كتجي بحال ديال المطاعم تماما، كتجي غزاله. هذه راه تقدروا ديروها هكا وما ديروش صدر ديال الدجاج، ديروا بلاصتها الحوت، اي حوت كاين عندكم، كروفيت، الميرنا، اي حوت، كتجي غزاله. وبالصحه والراحة، ونتمنىكم تدعموني وتشجعوني باش نستمر في هذه القناة. وشكرا للجميع على الدعم ديالكم، وبالصحه والراحة.